ماجد، لا هو ما يطلعش هذاك ماجد. صلاح. عندك يكون شنقريحه طلع عندهم هو اللي بان عليه. بحال والو، انا شنقريحه اللي بان عليه. صلاح. يلا دير mute. سبحان الله، والله الا الصوت كيشبه. كاينين في ال live وسواء اللي معنا ولا معاهم. غير واحد المحبوب، واحد السيد هنا كان عندك هنا في ال live، راه تبول علينا البارح في ال live لهيه، وكان معاك قبيلة في الكيس وتيكون معاك ديما هنا في ال live. واش انت اللي تصيفطوا لعندي انا يتبول عليا؟ هذا مجرد هذاك العلوي الزروالي تبول علينا البارح، حنا دايرين ال live، الناس بالعائلات ديالهم والمسائل، تبول علينا. واش يعني انا ما نطلعوش عندي في ال live وما يشرفنيش يكون عندي انا في ال live، وصيفط له في الخاص، ها هو تيضحك، ها هو. الله يرحم باك ما bloquer، الله يرحم الوالدين. انا هذا هو الطلب اللي غنطلب لك انا، شي كاع اللي اختلف معايا ولا ما عنديش المشكل، ولكن باش تطلع انت وتشرشر علينا بالبول راه عيب. ما فهمتش. داير live ولا كندير؟ ها هو طلعتوه عند طلعتوه زعما الكيس يهضر وتسنى فاش داروا تبول علينا، عيب اصاحبي. وغير دقيقة شعيب، باش غادي نفهم، واش سمعتوا كيفاش شرشر؟ السي العلاوي، دقيقة دقيقة دقيقة، السي العلاوي كنعرف انسان وكذا، ولكن التصرفات يعني غير مقبولة.